تبحث عن هاتف للألعاب بسعر رخيص وبإمكانيات عالية ويشغل لك لعبة ببجي على إعدادات 90 فريم. إنفينكس قدمت لكم هاتف إنفينكس جي تي 10 برو الموجه لعشاق الألعاب. هاتف إنفينكس جي تي 10 برو يأتي بتصميم شفاف وتأثيرات ضوئية المستوحاة من لعبة سايبر بانك الشهيرة، والمشابه إلى حد ما هاتف نوثينج فون 2 بإطار من البلاستيك وواجهة أمامية محمية بزجاج مدعم ووزن 187 جرام وبشريط LED في الخلف تتفاعل أثناء تشغيل الجهاز ومع التنبيهات وعند تشغيل الألعاب والموسيقى. والهاتف يأتي بلونين هما الفضي والأسود. وأكثر شيء بيميز هواتف الألعاب دونا عن غيرها هي قوة المعالجات اللي تمتلكها هاي الأجهزة. والمعالج على هذا الهاتف هو معالج الدايمنستي 8050 8 الأنوية والمبني على معمارية 6 نانومتر وبطاقة رسوميات مالي G77 MC9. أداء المعالج قوي وسلس في تشغيل التطبيقات وخصوصا في الألعاب. المعالج قادر على تشغيل أي لعبة على أعلى فريمات ممكنة. مثلا في لعبة ببجي اللعبة اشتغلت على إعدادات جرافيكس HD مع معدل إطارات ألترا 60 فريم، وعند التبديل الجرافيكس إلى خيار سلسة يصل معدل الإطارات لغاية 90 فريم. والخلاصة الجهاز قادر على تشغيل معظم الألعاب بأعلى جودة جرافيكس بمتوسط فريمات 60 إطار بالثانية. ومن ناحية المواصفات الأخرى الشاشة على هذا الهاتف من نوع الأموليد بدقة Full HD Plus بقياس 6.67 إنش وبكثافة بكسلات 395 بكسل لكل إنش مع معدل تحديث 120 هرتز وسطوع يصل لغاية 900 نت. والشاشة تدعم 1 بليون كلر تشغيل محتوى ال HDR. الشاشة ألوانها ممتازة ومناسبة لمشاهدة المحتوى واستجابتها عالية لللمس ومرئية في أشعة الشمس. بالإضافة إلى الهاتف مزود بمستشعر بصمة مدمج في الشاشة. أيضا الهاتف يأتي بسماعات سبيكر ستيريو تدعم تقنية الهايرز أوديو، بالإضافة إلى وجود مدخل الهيدفون جاك 3.5 ملم لتوصيل السماعات الأذن السلكية، وتريجرات R1 و R2 داخل علبة الهاتف لاستعمالها في الألعاب. أما بخصوص كاميرات هذا الهاتف فالإنفينكس جي تي 10 برو مزود بثلاثة كاميرات. الأساسية بدقة 108 ميجا بكسل بفتحة عدسة f1.8 تدعم التركيز التلقائي وتصوير محتوى ال HDR والبانوراما. الكاميرا تصور مقاطع فيديو بدقة 4K 30 إطار بالثانية و1080 لغاية 60 إطار بالثانية. والكاميرا الثانية هي كاميرا ماكرو بدقة 2 ميجا بكسل لتصوير الأجسام الدقيقة. الكاميرا الأخرى هي مخصصة لقياس العمق والعزل بدقة 2 ميجا بكسل، وبجانب هاي الكاميرات فلاش ليد رباعي. أما بالنسبة للكاميرا الأمامية فتأتي بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة العدسة f2.5 أيضا بتصور 4K 30 إطار بالثانية و1080 60 إطار بالثانية، تدعم تصوير محتوى ال HDR والبانوراما. والهاتف مقاوم للغبار ورذاذ الماء بمعيار ال IP53. ولما نتكلم عن النظام فالإنفينكس جي تي 10 برو يأتي بواجهة تشغيل ال XOS واللي مبنية على نظام الأندرويد 13. الواجهة خفيفة وكثير سلسة وتحتوي على العديد من الاختصارات تعزز من تجربة المستخدم، بالإضافة إلى وجود نمط خاص بالألعاب للوصول إلى أعلى أداء ممكن على هذا الجهاز. وبطارية بسعة 5000 ملي أمبير تدعم الشحن السريع بقدرة 45 واط من خلال المدخل تايب سي. ومن ناحية الاتصال الهاتف مزود بوحدة إصدار من البلوتوث 5.3 ويدعم الواي فاي 6 بالإضافة إلى شبكات الجيل الخامس ال 5G وتقنية ال NFC. والهاتف يأتي بخيار واحد من سعة التخزين بذاكرة عشوائية رام 8 جيجا بايت من نوع LPDDR4X ومع ذاكرة تخزين داخلية بسعة 256 جيجا بايت من نوع UFS 3.1. يمكن زيادة مساحة التخزين عن طريق تركيب بطاقات الذاكرة من نوع المايكرو SD بسعة تصل لغاية 1 تيرا بايت. وبالنسبة للسعر، سعر هاتف إنفينكس جي تي 10 برو وقت إصداره $250 أمريكي. بالختام نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى يكون عجبكم المقطع، لا تنسى تدعمونا بلايك وتشتركوا بالقناة
وتفعلوا جرس التنبيهات لتوصلك فيديوهاتي أول بأول.